سي نور الدين، مساء النور. الله يحفظك. كي دايرة الصحيحه؟ بخير. كلشي بخير؟ الحمد لله. عواشر مبروكه. الله يبارك فيك. اليوم السي نور الدين الجمهور بغاك تدوي ليه على الحراك اللي في الريف، على الاحداث اللي واقعه في الريف. الزفزافي الله ينعبوه بوحياة بات مو، ويا مشى العكاشة بغيت نخلط عليها انا بشهرين، ندخل على دين مو الحبس تما. هو اللي اتفقنا على الملك تاعنا، الملك ما غاديش يسوق ليه والو، الله ينعبوه، يطلقنا عليه حنا صافي. واش اخر؟ صافي يمشي للحبس، صيفطو للحبس وقول ليه ما يعفوش، ما يديرلهمش العفو ملكي، خلي دين مو تما في الحبس. يا الله. وانت تمشي لعندو؟ انا والله حتى نمشي عنده بالله. لا؟ على قبل الملك والله حتى نمشي عنده. وين ولدنا ولد القبال بالبهله، بغينا حنا السيدي نشريو كاع ب 600 ومالك انت؟ سوقو. حنا ياك عايشين ياك هذوك عاطيهم لنا الله، ما سوق حتى واحد فينا. حنا عايشين بغينا غير ملكنا يبقى لنا وبخير وعلى خير وما خصنا حتى خير. ياك حنا واكلين واكلين شاربين، البطاطا رخيصه، مطيشه رخيصه، كلشي رخيص. واش باغي؟ وهذوك بينوضوا لنا الفتنة في البلاد. بينوضوا لنا الفتنة، الله يفتن دير امهم. شي دعيوه ليهم؟ لا هما ولا دوك اللي معاهم الله ينعلبوهم، والاخرين الله يعطيهم الصحة، خوتنا هادو حنا بحالهم، غير هذاك الزفزافي ودوك اللي معاه الله يرزق دين امهم شي مصيبة، وخيتهم بغاو يمشيو للحبس كاملين، راه ما غادي يسوقوا لنا والو. انت الله يلقيها لك، اللي جاي تصور فيها ولا الحباب ديال الحبس الله يلقيها لك تمك وهاد النهار.